راه واحد الناس اللي داو فلوس المغاربة، وانتم كنواب مسؤولين أمام الله وأمام العبد. ما يجيش مكون يقول لك الله يهديهم كيدعي معاهم. والجلسة قصة الحقيقية باش نهضر معاه. واخا نكمل عيط تهضر، ودابا هي تهضر. عرفتي شنو هي الفرق ما بين مهمة استطلاعية ولجنة تقصي الحقائق؟ مهمة استطلاعية هي بحال إلا كنتي في الدار الفوق ولقيتي الناس كيدابزوا وطليت غير كتشوف ودخلتي لدارك. استطلاعية هي تقصي الحقيقة، نهبط ونشوف شكون ظالم ونعيط للبوليس ونقلب. أما هذيك كانت استطلاع، ونقول لك كاين مهام استطلاعية دابا رفضوا وزراء يعطيونا الوثائق إلى حدود اليوم. تقصي الحقائق لا، كيأدي اليمين، وإلا رفض كتجيب مفوض عنده عقوبة من 6 أشهر حتى العامين، وكيأدي اليمين. تحقيق، أنا مازال ما كنتهم حتى واحد، غير كنعطيو الفرق، لأن من غنمشيو نقول له أعطيني الأسماء ديال 18 واحد.